السلام عليكم. جاء رجل إلى سليمان بن عبد الملك فقال: يا أمير المؤمنين، عندي نصيحة. قال: وما نصيحتك هذه؟ قال: كان فلان من الناس عاملا ليزيد والوليد وعبد الملك، فخانهم فيما تولاه واقتطع أموالا كثيرة، فأمر أن تسترد منه. فقال سليمان: أنت شر منه وأخون، حيث اطلعت على أمره وأظهرته، ولولا أني أنفر أصحاب النصائح لعاقبتك، ولكن اختر مني خصلة من ثلاث. قال: اعرضهن علي يا أمير المؤمنين. قال: إن شئت فتشت عما ذكرت، فإن كنت صادقا كرهناك، وإن كنت كاذبا عاقبناك، وإن شئت أقلناك. قال: بل تقيلني يا أمير المؤمنين. قال سليمان: قد فعلت، ولا تعود إلى فعل ذلك. فهذا ليس بالمروءة من شيء. أرجو الاشتراك أعزائي في القناة. إلى اللقاء.